Férié اليوم، عيد الاستقلال، ما كايناش الخدمه، وطلبت autorisation pour غدا samedi، كنخدمو نص الصباح. قلت لهم واش ممكن نمشي نستغل هذا ال week-end هذا مع vendredi. ما عرفتش تكون كتسمعوني ولا لا. المهم غنمشي لمراكش. D'Oasis, Berrechid, Settat, Benguerir, Marrakech. Mesdames et messieurs, bienvenue à bord de ce train à destination de Mohammedia. المهم ما عرفتش تكونوا كتسمعوني ولا لا. نقول لكم صراحه، والله توحشت مالين الدار، تنخطف والو، غنخطف واخا نمشي ونجي في نهاري. المهم انا عارفه ما غتسمعونيش. المهم غادي من بعد نشرح لكم ان شاء الله. اش غنعاود لكم؟ عرفتي راه ال train عامر، ما لقيتش فين نجلس بتاتا، ودخلت على الحمام، حاشاكم. نقدر نخطف لكم هاد الوقيته وصافي. عرفتي ال train عامر عامر بزاف، مع الناس كاملين مستغلين هاد الفرصة ديال هاد يمشي يشوفوا، مشى ليا صوتي، يشوفوا العائلة تاعتهم. وانا فرحانة بزاف، توحشت ماما بابا خوتي وليداتهم، فرحانة بزاف. ما يحس بك غير اللي بعيد على والديه ولا غيحس. حسن عوان الناس اللي متغربين في برا والله. المهم انتم معايا. هم مراكش باش كتعرفوها، une fois كتدخلوا la gare، ها هو كتلقاو هاد ال dessin، هاد الرسم هذا. السلام عليكم. ديال هاد السيد en face la gare. المهم البنات اكيد غادي تعرفوني. شوفوا هاد المحطة تاع مراكش، واخيرا وصلت مدينة مراكش. عرفتي الدموع في عينيا والله، توحشتها بزاف، وتوحشت عائلتي هنايا، توحشت خوتي، مامي، جداتي، ماما، بابا، توحشت وليداتهم، توحشت المدينة اللي كبرت فيها وقريت فيها ودوزت فيها الطفولة ديالي. مراكش هاد dessin اللي معروف هنا في la gare. Vraiment عرفتي واحد الفرحة. تقول لي غادي نزل نجيب هاد الفاليزه كبيرة، الفاليز ديالي باش غنجيب فيها حويجاتي ان شاء الله اللي كاينين في مراكش ديال البرد، حيت باقيين هنا الوقت نجيبو معايا داكشي باش ناري. واحد الهواء. دائما كنجي لمراكش وما كنصورش ليكم، واليوم قررت انني نجي لمراكش ونصور لكم، نشارك معكم مدينة البهجة، مدينة الحمراء، مدينتي كنحاق عليها وعلى ناسها وفيها عائلتي، واي مدينة فيها الناس طيبين. ولكن اي واحد سبحان الله كبر شي مدينة الا وعنده فيها ذكريات، وكي عرفتي une fois كنجي سبحان الله كنتبلوكا، انا كنتشوكا هنايا، كنبقى كنشم الهواء ديالي. مرحبا بيا في 7 رجال في مدينة البهجة، مدينة مراكش، جامعتنا. المهم البنات غادي نستغل الفرصة تاع هاد الايام وغنشارك معكم اي حاجة درتها، وعارفه انه ما دوختكم، ما ديوش عليا كنبقى نتحرك، ولكن راه الفرحة عينيا دموع في عينيا والله، ما بغاش نبكي، حيت ما غاديش يحس بك غير اللي بعيد على والديه، وملي كيكونوا والديك بعاد عليك وفي شي مدينة وانت في مدينة ما. باغاش تجي، جاية فرحانه. كتحسي من كتجي لعندهم راه كتحسي واخا هاد يومين ما كافياش تشبعي منهم، ولكن المهم نستغل الفرصه، ما نضيعش الفرصه، نشوفكم. الله يخليهم ليا يا ربي وطول في عمرهم. غير هاد البعد هذا حسن عوان اللي مغربين على والديهم خارج البلاد. ما بغاش نبكي وما نحبس الفيديو. البنات حبست الفيديو، ما بغيتش نبكي والله، ما بغاش نبكي، ما بغاش نعطيك الطاقة السلبيه. فرحانة باغا نعطيكم الطاقة ايجابية في هاد الفيديو. واحد الاحساس كيخون اي وحده بعيدة على والديها، راه غادي تحس بهاد الاحساس يا ربي. والله يخلي لكم والديكم، اللي ما عندوش الله يرحمهم والله يصبروا على فراقهم، حيت فراقهم صعيب. غير هاد البعد كي كتحسي براسك بحال ما عندك حتى حد في هاد الدنيا، حتى حد ما يعوض بلاصتهم. ملي كتكون حداك المهم قريبه اللي كتبقاي عند من تمشي، عند من تحطي الراس مرة مرة، عند من هادي، ماشي بحال ملي كيكونوا بعاد عليك كتفكري في الطريق وخصك مع دابا الخدمة ولا بقاش الوقت. ولكن مهما كانوا هما الاولين نجي نشوفهم، الله يخليهم يا ربي. وكما هنا كنقول لكم كنموت عليكم، وراه بلا بكم انا راه ما كنسوى والو في هاد الدنيا. نتوما هما السند ديالي، ونتوما هما القوة ديالي، ونتوما دابا غنحيدو نخرجوا من هاد الاجواء هذه السلبية. دابا غنمشي نشوف الطاكسي الصغير. فراسكم واحد الحاجة راه دايرها اليوم surprise، اقسم بالله ما فراسهم شي حاجة ما قايلها اليوم. دابا غناخذ طاكسي صغيرة وغنمشي وليدات خوتي ونشوف غزال بنوته الجديدة ديالنا في العائله، الحفيده الجديدة غزال بنت خويا اخت اميره. المهم اي حاجة غنشاركها معاكم، غنجيب لكم دوره في مراكش. يا لالا على مراكش، مراكش مراكش مراكش. مرحبا بيا في مدينتي، مرحبا بيا في البهجة. والله ما تديوش عليا الفرحة والكلام مخربق. المهم نقطع الشارع دابا باش نمشي نشد طاكسي ونمشي نستغل الفرصة. عرفتي جاية واقفة ومع ذلك والله ما هماتني الطريق لحقاش. المهم الناس عرفتي قلت لكم والله ما قلتها للدار، ما قايلها لحتى شي واحد، ما على بالهمش كاع واش ما خداماش، ما فراسهمش، ما قلت والو حتى غندخل عليهم. الا لقيت كي ندير لي صور ليا نصور لكم، ما لقيتش. المهم غنشارك معكم دوك اللحظات دوك اللقطات مهما كان. انا وصلت دابا، وصلت للحومه ديالي، ما فراسهم والو، ما قايله لهم والو، يعني يلاه وصلت. Coucou لميا. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ والله الا احسن مفاجاة درت لينا فاطمة زهره هي هادي، توحشنا بزاف بزاف، تشوفوها بحالكم في ستوريات و après الفيديو. Après الفيديو. ماما. السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو اللي ما تصوروش. هذا النهار عندنا فرحه كبيرة بهذه المفاجاة. مناسبة. قالت مناسبة. بهذه المفاجاة اللي دارتنا فاطمة الزهراء، والله الا كلشي فرحان، لا خوتها ولا باها والله والعريسات ان شاء الله حتى نتوما تجيكم. سلمي عليهم. وراه سلمت عليهم. قول لهم اجيو مرحبا بكم مراكش. اجيو مرحبا بكم فوق ما بغيتو تجيو لمراكش ما بكم. ايوا شتي ما كان في راسهم والو. مريم اجي مراش خويا مراء الكاميرا، كي جاتكم مفاجأة؟ زوينة، كنا جالسين. ما بينا ما علينا. اتصلتي علينا ودخلتي، خصوصا دخلتي علينا. الشهور هادي ما شفناك، والله الا احسن مفاجأة. توحشتوني اختي. اميرة اجي اجي. اميرة سلمي على المتابعات ديالك، اجي قولي لهم سلام وادوي مع المتابعين. المهم شو الاجواء في مراكش كي دايرة، كتعرفوا هادو هما اللي مول هنايا. كيشطح مع الموسيقى. اميره عندك تدخلي في شي حد. سيري يديدا ماما. Bravo bébé. قول عميتو بابا بوبو. فين هي دودو؟ فين هي دودو؟ قول bye bye. دير bye bye. دير bye bye. Bye bye. أوه. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير الحمد لله. المفاجأة داتنا عميتو ها هي جات وجابتنا الحلاوة، عطاتنا الحلاوة ومخرجنا ومشينا جانعفنا وشراتنا العصير. لا صافي سكتي oui. لا ما تعاود، ما كنعاودوش داكشي. لا داكشي ما كنعاودوش. قولي خرجنا وجينا باش خرجنا وجينا باش نتعشاو وباش نعسو حتى عندك غدا القراية. قري غدا. لا غدا samedi، غدا ما كاينش قرايه. غدا ما قرية. قولي لهم فين كتقراي دابا، شنو في CP ولا في la grande؟ La grande. شنو كتقراو، français عربي؟ فرنسي. قولي لهم، غني لهم صوت الحسنين. نادي بنت يا صحراء، فرحي يا أرض بلاد ارضك سبحة حت حرة، مراد منك المسيرة الخضراء. الله الله الله. سيرة أم شعب أولاده وبناته أسمكتم واحد وغادي ساداتهم. وشوفي الكاميرا وهضري. الله الله. شفتوا انتم ما تقولوش مغربية حره هذه. الله الله. وقلتي وقفي مقاده. الله مسيرة أم شعب غنى بي ولاده وبناته أسمكتم واحد. أنا عاوتاني يا إنسان لي إحساس أملك دوما 5 حواس، بيدي ألمس وجه الجد، بالعينين أرى الأعلام، ترفق في أمن وسلام، بالعينين أرى الأعلام، ترفق في أمن وسلام، بالأذنين أسمع طغري العصفور وهو يحلق فوق الطور، بلساني أتذوق حلوى وفي. برافو عليك وتبارك الله. لا صافي قلتيها ما شاء الله. الله يحفظها من هذا العين، الله يحفظ كاع الوليدات. الله يحفظك بنيتي، الله يحفظك. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله، وما ناقصكم حتى شي خير. ويا ربي يا ربي اللي دعات معايا واللي كتسول فيا ان شاء الله لها بالمثل، والله العظيم لها بالمثل ان شاء الله. ها هي بنوته، ها هي ما شاء الله. Coucou البنات، المهم رجعت باش نختم معكم الفيديو. كنتمنى هذا الفيديو، انا متاكدة انه غادي يعجبكم، كيعجبكم هاد الاجواء اللي بحال هكذا، فيهم العائلة ولا هاد l'ambiance بحال هكا. المهم الفيديو ما كانش في الحساب بتاتا، حتى هاد السفرة ما كانش في الحساب، كلشي جا مزروب وداكشي باش حتى حاجة ما ضرب عليها الحساب. حتى لقيت راسي هنا في مراكش، جيت نشوف مولين الدار. راه كلشي شفتوه في الفيديو، شاركت معكم les étapes، المراحل من جيت، كل حاجة شاركتها معكم. والصراحة لقيتوني une fois جيت هنايا ما صورتش لكم دوك اللقطات من تلاقيت مع الدار، درت لهم واحد surprise، كلشي تشوكا، ما فهمتش واحد ما فهم والو، خصوصا ماما مسكينه تشوكات بزاف وبكات، الله يحرمنا منها والله يخليها لينا. وش نقول لكم، مهم فيديو مليء بالاحاسيس الزوينة وداكشي زوين وبارطاجيتو معكم، كنتمنى يعجبكم. ما صورتش لكم قلت لكم دوك اللحظات، لحقاش صافي مي ديك اللقطة ميمكنش تلقاي هذا التليفون كتعنقي ماماك ولا كتبوسي، ما يمكنش، راه خاص شي حد يكون دي دايرة معاه déjà programme ويصور لك وهذا، ولكن هكذا راه ما يمكنش. المهم بقينا جالسين مع بعضياتنا شويه، وصلت ديك 6 7 بحال هكا، خرجنا جبنا دويره في جامع فنا، حقاش راكم عارفين عندي 2 jours ماشي بزاف، يعني كن profiter في الوقت واخا عيانه، قلت نخرج ن profiter في هذا الوقت راه ما غاديش يتعوض. المهم قلت نصور لكم وصافي، نشارك معكم بعدا لقطات، مقتطفات، شي حاجة من هنا. خرجنا جامع فنا، مشينا جبنا فيها واحد الدوره، شاركت معكم l'ambiance تاع جامع فنا، راكم عارفينها، surtout الناس تاع مراكش اللي كيكونوا متغربين كيعجبهم بحال هاد الفيديوهات، كيقولك فكرتينا في البلاد، فكرتينا في المدينه، فكرتينا في ايام. المهم كنشارك معكم وصافي، ما نغبرش عليكم. وش نقول لكم، حتى الوليدات الصراحة وليدات خوتي فرحوا بزاف مع عزيزه عليهم وكبروا على يديا وهما عويناتي، الله يحفظهم الله يخليهم لوالديهم. وعيالات خوتي حتى هما راه بقينا جالسين مجموعين راح الزريعه بيناتنا وكنتفرجوا وجالسين كنهضروا، وقلت صبر بلاتي نخدم الفيديو باش ما ننساش، باش ما نجيش المونتاج ونوحل عاوتاني. واش غنقول لكم، صراحة شي حاجة زوينة العائلة ملي كتقريبة لك، راه شي حاجة زوينة كتقويك، كتكون كتعطيك طاقة إيجابية. صراحة واخا هادي هي سنة الحياة، أننا ملي كيكتب لك الله رزقك في شي بلاصة راه كتبعيه. وحنا البنات كيقولك زريعة الأرض مفرقة، كل وحدة فين رماتها المكتوب ديالها، وكتزوج كتمشي، كاين اللي كتغرب، كاين اللي كتبعد، ما عندنا ما نديرو، هذه سنة الحياة الحمد لله عليها. وش نقول لكم، الله يصبرنا على البعد ديالهم والله يخليهم لينا ويطول في عمرهم، وهذا هو l'essentiel من هذا الفيديو. كنتمنىكم ما تبخلوش عليا نتوما ب les j'aime، كومونتيرات، ال partage، ومازال غادي نشارك معكم فيديو زوين. وعلى فكرة بقى في الكلمة تاعتي انني قلت لكم صاحب اكبر commentaire غندير ليه dédicace، ولكن جاوني بزاف ما غاديش نقدر نخسر الخاطر. المهم غندوز معايا ثلاثة دابا نقول لكم شكون. المهم البنات مشيت جبت التليفون ديال ماما باش نشوف، باش نكون في الكلمة ديالي. ها هو الفيديو، ها الكومونتيرات باش نبارطاجيهم معكم. صاحب اكبر commentaire عدد اللي كتب لي تاع التعاليق غندوزو معايا. ها نتوما كاينه وي ان vlog، déjà كنعرف هاد البنت، يمكن هو اللي راجلها délégué médical جا عندنا la pharmacie je pense. من هنا كنقول لكم دخلوا عند وي ام vlog، غنخلي لكم screen ديالها هنايا، دخلوا شجعوها، تستحق، بنيته ظريفة الله يعمرها دار، دخلوا عندها. كاينه هناء HB، حتى هي غندوزها، هناء HB قالت لي بزاف les كومونتيرات زوينين. وكاينه رباب vlog، دخلوا شجعوها، غالبا عندها قناة، غندخل نشوف واش عندها قناة. Oui عندها قناة، دخلوا عافاكم شجعوها، غنخلي لكم سميتها هنايا، دخلوا شجعوها، رباب vlog. محمد امين، دليلة سامانتا من الجزائر، تحية لك من هنا. شكون عاوتاني؟ سهام الياس، تحية ليك. شكون عاوتاني كتب اكبر عدد؟ وكاينه ناديه الميراوي، تحية لك من هنا ناديه، dédicace من هنايا. وان شاء الله الفيديو الماجي كذلك ديروا بزاف les commentaires هنايا، في صاحب اكبر كومونتيرات كيف ما كانوا حتى هو غندير له dédicace، سواء عنده قناة عنده اي حاجة غنبارطاجي عندي. كنتمنى تدخلوا تشجعوا معنا، كنت قلت لكم غير واحد دابا بقوة ما كان التفاعل مع داك الفيديو عجبني الحال، غندوزهم كاملين هذوك اصحاب الكومونتير كتبوهم بزاف، بقى فيا الحال ما طانيش خاطري ندوزها واحد، حيت هادو بربعه بيهم كتبوا بزاف les commentaires. تحية لكم من هنا، دخلوا شجعوا هادو اللي عندهم la chaîne، وحتى هادوك الناس اللي قالوا ندير لهم dédicace من هنا كنقول لكم من هنايا تبارك الله عليكم. وواش نقول لكم بنات، غنمشي غنسد الفيديو من هنايا، الا باقي شي فيديو جاي غنصورو هنايا راه غادي نصورو، ما كاينش راه غادي. المهم يعني انا باغا ن profiter في هذا الوقت اللي كاينه مع مالين الدار باش نبقى هازه التليفون كنضيع الوقت. كيعجبني نجلس مع الدار، نجلس مع عيالات خوتي، نهضروا داك l'ambiance مع خوتي وليداتهم، حسن ما نبقى هازه التليفون. انا قلت نخطف مع عمري صورت لكم في مرات. شحال عجبني هاد. الخلفية تاع اللور عجباني الزليج. انا راه كنحماق على شي traditionnel ديالنا، الزليج داكشي ديالنا الشعبي، surtout هادشي بحال هكا ما بقاش كيديروه ناس بزاف. دابا حنا مع عندنا هنايا هاد الدار اللي حنا ساكنين فيها، عندنا رياض في مدينة مراكش. راكم عارفين مراكش معروفة بالرياضات وهادشي البلدي، هادشي القديم traditionnel، طليمطات، جليج. صراحة توحشت ال design بحال هكا تاع الزليج، la touche traditionnelle طبيعية و touche مغربيه. ها نتوما شوفوا الزليج، الزليج، شوفوا شوفوا يا اختي شحال كيعطيك واحد l'image زويونه. عجبني راسي بزاف وما عمرني صورت لكم. شوفوا غزال مسكينه كتبكي دابا، مع باقي النعاس ديالها ما منظمش ليها. يلا البنات، بوسه كبيرة لكم، تصبحوا على خير حتى لشي فيديو ان شاء الله جاي نصوروا لكم.